أكتر من 95% من المتقدمين اللي قدموا ورقهم ورفعوه على الموقع هيتم رفض طلبهم وهيدخلوا تظلم. طيب لو عايز تعرف ليه تعالى وأنا أقول لك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده هنتكلم على الموقع واللي بيحصل في الموقع، والموقع اللي عمال يقع كل شوية ما بنلحقش نشتغل عليه نص ساعة على بعض. وبسبب مشاكل الموقع دي أكتر من 95% من المتقدمين هيدخلوا في فترة تظلم اللي هي مرحلة التظلم. طيب ليه أو إيه السبب أو إيه اللي بيحصل؟ الموقع عليه ضغط كبير جدا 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 فوق ما كان أي حد يتخيل، وبالتالي عدد رواد الموقع لما بيزيد بيحصل خلل في الموقع، فطبيعي السيرفر بتاع الموقع بيهنج. نيجي نرفع الأوراق نلاقي مثلا خانة الإعلان تكون مثلا وأنا بدايتي برفع الأوراق شغالة، أول ما أجي أختارها ألاقيها قفلت معايا. كل اللخبطة اللي بتحصل دي مشكلة في التقديم. كل الناس اللي قدمت أغلبيتها بعد ما بيتقدم بيلاقي الرسالة اللي جات له إن هو لم يتم دفع جدية الحجز، بالرغم إن هو دافعها ورافع الإيصال، بس الموقع بيقول له إن أنت مش دافع جدية الحجز. ده بيكون سببه إيه؟ بيكون سببه إن البريد لسه ما سمعش إن تم دفع ال 30,000، المفروض أصلاً إن هي بيسمع في خلال من 24 ساعة ل 48 ساعة، لكن للأسف بنلاقي ناس دافعة بقالها أسبوع و10 أيام وبتيجي نفس الرسالة. كل دي مشاكل هتواجهنا بعد كده بعد الموقع أو بعد التقديم ما بيقفل. هنلاقي رسائل تظلم كتير جدا بتيجي للناس بسبب إن الملف ما اترفعش، لأن الناس بعد ما بترفع الملف وترجع تفتحه مرة تانية بتلاقي إن الملف مكانه فاضي. دي مشكلة ومشكلة كبيرة. كتر ما احنا بنفتح الموقع ونقفله او نفتح الاكونت ونقفله وندخل نشيك على الملف، اغلبيه الملفات بتقع من على الموقع. فهيجي في الاخر يقول لك انت ما رفعتش ورقك، فهتدخل تظلم عشان ترجع ترفع الورق من اول وجديد. يا جماعه معلش محدش يلوم نفسه، انت ما غلطتش، هي المشكله في الموقع، المشكله لا فيك ولا فيا ولا في غيري ولا في اي حد اشتغل على الموقع. الموقع زي الزفت بيهنج بطريقه صعبه. كل الناس اللي قدمت كلها بلا استثناء عندها مشاكل وهي بترفع الورق، بعد ما رفعت بيجي لها رساله صفراء انه لم يتم رفع الورق او الجديه ما اتدفعتش ومن هذا القبيل. بدايه الموقع ما كانش بيقبل رسائل قط اتصالات، وبعد كده اتعدلت المشكله دي وبقى يقبل ويبعت رسائل اتصالات عادي، شبكه اتصالات عادي جدا. وقعنا في مشكله ثانيه ان هو عدم دفع الجديه، ونفتح الملف بعد ما بنقدم نلاقي ان الملف فاضي ما فيهوش اي اوراق اتقدمت، والناس تبدا تخاف وترفع الورق من اول وجديد، وهو ده اللي بيعمل مشاكل. كتر الضغط على الموقع بيوقع الورق اللي احنا قدمناه. يا جماعه قدم مره واحده وارفعه وسيبه، وزي ما تيجي بقى بعد كده يجي لك بقى تظلم ورقك ما اترفعش، الورق لسه ما سمعش، الجديه لسه ما دفعتش، خليها بعد كده في التظلم. لكن هتفتح الاكونت بتاعك مره واثنين وثلاثه، دي اكبر كارثه واكبر مشكله ممكن تواجهك. يسيب الموضوع زي ما نيجي وندخل على الموقع مره واحده، نكتب البيانات اللي مطلوبه ونختار الشقه اللي احنا محتاجين نقدم عليها ونرفع ورقنا كويس جدا. هنرفعه في ملفين، ملف يكون فيه جميع الاوراق اللي انت مقدمها، وملف الثاني فيه الاثنين الايصالات الجديه اللي انت دفعتها اللي هي المقدم وايصال كراسه الشروط. دول هنرفعهم في ملف لوحدهم، وباقي الورق كله بعد كده في ملف لوحده تاني. زي ما احنا ما اتفقنا مساحه الملف لا تتعدى ال 2 ميجا طبقا لكراسه الشروط. احنا ما بنقولش الكلام من عندنا، ولازم يكون متحول لملف PDF. فيا جماعه مشكله الموقع دي مش مشكله حد ولا مشكلتك انت نفسك، فانت قدم واعمل اللي عليك وسيب الباقي على ربنا، وشوف التظلم هيبقى بعد كده في ايه. بس انا باكد لكم نسبه كبيره جدا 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 من المتقدمين هيجي لهم تظلم وبسبب مشاكل الموقع مش بسببك انت. ده كان كلام سريع عن الموقع واللي بيحصل فيه الايام دي.
برضه في 3 حاجات مهمين عايز اقول لكم عليها، كانت معلومات مغلوطه في بدايه الاعلان كنا بنسمع عنها وبنرجع نرددها، بس المعلومات الصحيحه بقى هبدا اعدلها لكم دلوقتي في 3 نقط مهمين جدا. والتعديل بتاعهم ده انا مش جايبه من دماغي، ده طبقا لكراسه الشروط. اول حاجه كان طالع في الاول في البدايه ان انت لما تيجي تعمل شهاده الدخل لازم تكون موجهه لصندوق الاسكان الاجتماعي والتمويل العقاري، ولو ما عملتهاش موجهه هيترفض منك. الكلام ده مش صح يا جماعه. طبقا لكراسه الشروط والشروط اللي موجوده ما طلبش ان شهاده الدخل تكون موجهه لمكان معين، طلب بس ان هي تكون شهاده الدخل معتمده من محاسب قانوني معتمد، لكن متوجهه لايه دي مش مهمه. والسبب ان ممكن انت موجهه لمكان معين وبعد كده في الاخر لما تيجي البنك اللي يستعلم عنك تلاقيك متوجهه لبنك تاني فتترفض ورقك بسبب شهاده الدخل. فشهاده الدخل مش شرط تكون موجهه، ولا مفردات المرتب تكون متوجهه. يا اما بنكتبها لمن يهمه الامر او ما بنكتبهاش اصلا. دي اول حاجه بالنسبه لشهاده الدخل. تاني حاجه وكانت مهمه جدا وبرضه عملت دربكه للناس، عقد الايجار، ان كله قال لك لا ده عقد الايجار عشان تقدمه لازم يكون موثق، معمول له تصديق، معمول له اثبات تاريخ، معمول له صحه توقيع، لازم يكون موثق. الكلام ده مش صح، وبرضه بكراسه الشروط ما الزموش الناس ان هي تكون عامله عقد ايجار موثق. يعني عقد الايجار مع ايصال المرافق الاثنين عنوانهم مرتبط ببعض ده يكفي، مش لازم يكون موثق يا جماعه. حتى برضه في الموقع لما بنيجي نرفع ما كتبش شرط، هتلاقي فيه علامه استفهام جنب كل حاجه انت بيطلبها منك تكتبها، هتدوس عليها هيقول لك هو عايز ايه بالظبط. لما تيجي تدوس على علامه الاستفهام اللي هي مكان عقد الايجار ما قالكش انا عايز عقد ايجار يكون موثق. دي تاني حاجه ان احنا كنا المفروض نتكلم فيها. اما بالنسبه لتالت حاجه ودي مهمه جدا، التعديل داخل استماره الحجز. في ناس كتير تقول لك لو اتعمل كوليكتور على الكراسه كده باظت والاستماره باظت ارميها وابدا اشتري واحده ثانيه علشان خاطر ما ينفعش تعدل عليها. برضو الكلام ده مغلوط يا جماعه. كراسه الشروط ما كتبتش من ضمن الشروط بتاعتها انه لن يتم التعديل داخل استماره الحجز. وارد جدا ان حد وهو بيكتب يغلط، كلنا بشر، اي حد يكتب اي كراسه وارد ان هو يخطأ، يكتب حاجه خانه مكان خانه، يختار اختيار غلط، فوارد جدا ان ده يحصل. بنعدل بالكوليكتور عادي جدا وبنرفعها يا جماعه، ما فيهاش اي مشكله، لازم نيسر على بعض ما نصعبهاش. كل الكلام ده مش موجود داخل كراسه الشروط، نلتزم باللي موجود داخل كراسه الشروط ونسهل على بعض. عدل واعمل كوليكتور بس ما تبهدلش الورقه. يعني حصل خطا خليك مركز وانت بتكتبها، حصل خطا 1 أو 2 بسيط عدل، لكن مش بقول كده عشان كله شخبط في الورق، وتبقى بطريقه كويسه كوليكتور والتعديل يكون كويس يا جماعه. دول برضو 3 نقط مهمين جدا حبيت ان انا انوه عنهم لانها كانت مفاهيم مغلوطه في الاول، وكلنا وقعنا في المفاهيم دي من ضمنهم انا برضو يا جماعه. فانا برضو حبيت ان انا اعدل الخطا اللي كان موجود علشان نيسر على الناس. وان شاء الله الايام اللي جايه هيكون في فيديوهات كتير جدا عن شقق الاسكان والطرح اللي نازل بتاع جنة مصر ودار مصر والاراضي. انتظروا الايام اللي جايه وان شاء الله في كلام كتير هنبدا نقوله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.